السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يوميات نهاد. جبت لكم حلقة 95 من مسلسل طيور المجروحة، حلقة الأربعاء قبل عرضها على دوزيم. البداية غتكون مع كنان اللي كيهدر مع ميليس والأم المزيفة ومريم، وكيقول مريم علاش خبيتي عليا، علاش كذبتي عليا، وبقى جالس كيلوم فيها وهي ملقات ما تقول ليه لانها كانت مضطره دير هكذاك. بقى كيغوت كينان وكيقول لها علاش هكذا، ومن بعد بقى كيتذكر كينان الكلام اللي كانت كتقول له مريم على الام ديالها، كتقول له بلي ماما كتبغي بزاف عمر، وعارفه انها كانت كتكذب عليه. ما قادش يصدق، كيقول لا ما يمكنش هادشي، كيفاش تيقت مريم، كيفاش تيقتك، وبقى هكذا كيشوف فيها بنظرات اللي هي حزينه وغضبان بزاف كيف ما كنشوفوا في الصوره. وكينان كيقول لمريم علاش درتي ليا هكذا، علاش. من بعد غنتقلوا عند الام ديال عائشه والجده ديال جميل. الام ديال عائشه غتكون صوبت القهوه، ولكن الجد اللي غتبان لينا ان جدة كينان بدات كتعيب لي هذاك القهوه، وكتقول لي هاد القهوه هذه خايبه، واش ما عمرك ما صوبتي القهوه. ما داتش فيها الام ديال عائشه. من بعد قالت ليها ما عرفناش امتى غادي يديروا لينا الوليدات، ما عرفناش واش غيديروا ولد ولا بنت، ولكن ما كتجاوباش، قالت لها ماشي سوقنا في هادشي، وغادي تغوت عليها. ومن بعد غادي يبان لينا كينان مازال كيهضر مع مريم وكيقول لها كيفاش قدرتي تخبي عليا هذا الوقت كامل، كيفاش يعني كذبتي. بقى هكذا كيغوت. ومن بعد غادي يقول لها هضري، قولي شي كلمه، لكن مريم ما قدرت تقول والو، بقات غير ساكته. غادي تدخل داك الام دو عمر باش تقول شي حاجه، قالت له انا غادي نفهمك، اجي نشرح لك شنو كاين. هو غادي يقول لها بعدي مني، وغادي يمشي مباشره لعند عمر يهزو، لانه ما قد يدير حتى شي حاجه، صافي معصب بزاف. هز عمر وبدا ماشي، وداك اللحظه غادي يبقاو يعيطوا عليه، لكن كاين ما غيدير حتى شي واحد. غادي يدير عمر في السياره وغادي يمشي. مريم بدات كتقول لخلود علاش مشيتي عند كينان وهضرتي معاه وقلتي له هادشي، انا اصلا كنت غادي نخبره بالحقيقه في الوقت المناسب، ما كانش عليك تمشي عنده وتقول له هادشي هذا في هذا الوقت، خليتيني انا اللي نشرح ليه. لكن خلود قالت ليها انت ما قلتي لي والو، انا ما عارفاش انك غادي تقول له شي حاجه ولا ما غاديش تقولها ليه، ما هضرتيش معايا وما فهمتيني بحتى شي حاجه. داك الساعه المهم اللي بقات غير كتشوف فيهم وكتنت عليهم بجوج بيهم. ولكن مريم مسكينه غير كتبكي والدموع في عينيها، وكتقول علاش ما كملتيش المفاجاه اللي درتي ليا كينان، لانه كان داير ليها مفاجاه. بدات كتقول علاش ما كملتيش المفاجاه ديالك، وهكذاك بقات كتغوت. لكن ميليس وخلود غادي يمشيو للدار، غادي تقول لها يلاه نمشيو حنا دابا، ومريم غادي تبقى تما على ركابها في الارض كتبكي وكتغوت وكتقول له كينان كينان. المهم غادي يبان لينا كينان وعمر في السياره مع بعضياتهم، وعمر مسكين حزين حتى هو، كيقول له علاش ما جبناش معنا الاخت ديالي، علاش خليناها في داك المكان. بدا كينان ما كيهضر ما حتى حاجه، غير معصب وكيحاول انه يزرف بسرعه في السياقه ديالو. وبعد بقى هكذاك عمر كيقول له شنو دارت الاخت ديالي باش ما جبتيهاش معانا. كينا نقلو داك الساعه نقول لك شنو دارت، حتى نزلوا من السياره. من بعد بقى يتفكر داك الكلام ديال مريم اللي كانت كتهضر معاه على الام ديالها وعلى اول نهار ملي تلاقاوها في داك البارك. وهي بقات هكذاك غير كيشوف فيها، كانت يعني كانت هي التمثيل في التمثيل. ومن بعد غتبقى مريم كتبكي وكتعيط هكذاك، علاش كينا مشيتي، علاش خليتيني، فينك عمر، ما نقدرش نعيش بلا عمر، كينا نخدم مني عمر. اما عمر غادي يبدا يعني يشوفه بحال كيبكي، وغادي يبقى يقول كينا نعافاك، قول لي شنو كاين، فين هي اختي، واش ما غاديش نشوفها. قال له صبر، حنا دابا شويه غادي نوقفوا، غادي نوري لك الاخت ديالك. داك ساعه كينان غادي يشوف البلاصه فين غادي يوقف، وغادي يهز عمر، ومن بعد غادي ينزلوا من السياره باش يهدر معاه. داك الساعه قال له راه الاخت ديالك غادي تشوفها وغادي تجي عندك للقصر، يعني مريم ماشي غادي تتخلى عليك، وانما غادي تجي وغادي تشوفها، وملي نمشيو للقصر انا وياك غادي نشرح لك كل شيء، ومن بعد غادي يبقاو معانقين، بعد غنتقلوا لعند
عثمان غادي يبقى يبكي وكيقول علاش عائشة دارت فيا هكذا، علاش قدرت تخلى عليا. من بعد غنشوفو تامر غيهز التليفون وغيتصل باسيل، غادي يقول ليها غادي نتعشاو اليوم مع بعضياتنا في المطعم، انا عارض عليك اليوم. غادي تقول له واخا شكرا لك بزاف، غتفرح غتدخل عند وصال غتسولها غتقول ليها مع من كتهضري في التليفون فين ماشيه. اسيل قالت ليها ماشي شغلك، نمشي فين ما بغيت نمشي، انتي كتبقى تدخلي راسك في الحاجه اللي ما كدعنيكش وبعيده عليك، هادو خصوصيات ديالي، اللي عيط عليا عيط عليا انا وانتي مالك اش دخلك فيا. داك الوقت هذاك اسيل ما بغات تقول حتى شي حاجه لوصال، وغنشوفوا ان اسيل غتاخد الصينيه ديال الاكل باش تمشي داتيها لجوليا، وسمحت هكذاك في وصال ما داتهاش فيها. من بعد غنشوفوا ان دخلت للغرفه، يعني اسيل دخلت للغرفه ديال جوليا باش داتيها الاكل، وتما غادي تبقى تقول ليها شي كلام اللي غادي يقلقها. غتقول لها راه الزوج ديالك عيط عليا وعرض عليا غادي ناكلو انا وياه في مطعم واحد، وغنمشي بفستان من الفساتين ديالك الزوينين بزاف، وانتي غادي تبقى هكذا هنا في هاد البلاصه. وطبعا كتعطيها الاكل غتقول لها انتي عمرك ما غادي تنوضي، وغتبقى دهين فيها وغتبقى غير كتشوف فيها وكتضحك وما عندها ما دير، ما عندها حتى شي جهد. بعد غنشوفوا ميليس وصلت هي وخلود، جاو فتحت لهم الباب سميه، وداك الساعه قالت شكون هاد المراه هادي، قالت لها هذه هي الام ديال عمر. بقات مصدومه سميه لان اول مره يعني غتفاجئ، ما فهمت والو. وداك الساعه غنشوفوا كينان مشى للبارك فين كيلعبوا الاطفال، وداك الساعه غيكون تما عمر جابوا لهذا المكان باش يلعب فيه ويفكر مزيان كينان في داكشي اللي طرا. كينان غيبقى كيفكر وكيتخيل داكشي اللي كان من قبل، وكيفاش كيقول مع راسو كيفاش كنت غندخل هاد المراه لحياتي، كيفاش كنت غنعرض عليها الزواج وهي غير كتضحك عليا. الحمد لله ملي ما درت والو. بقى هكذا كيهضر غير بوحديتو كيتفكر وكيقول خصني نكون مع عمر، ما خصنيش نخليه عنده يديه شي واحد من هاد البلاصه. ويبقى هكذا كيفكر كذلك كينان في الكلام اللي كان كيقول له جميل اول مره. كينان كيتذكر الوقت اللي هضر مع جميل وقال ليه انني غادي نطلب الزواج من مريم وغادي ندير ليها بطريقه زوينه في مكان زوين. يعني داكشي كامل بقى كيتذكر كيقول الحمد لله ما درت حتى شي حاجه، كنت غادي نضحك عليا. من بعد نشوفو سميه غادي تسول خلود، غتقول ليها واش انتي الام ديال عمر، غتقول ليها وغتبقى تما كتبين راسها انها يعني كتهضر معاهم وداكشي وكتمثل عليهم، داكشي كامل غير تمثيل. وغتقول ليها واش ما قالتلكمش مريم حتى شي حاجه، قالت لها بقات مستغربه مأسوميه. قالت لميليس راه كانت في راسها الخبر وما عندناش حنايا الخبر. قالت ليها راه مريم خبات عليكم، ما قالت لكم حتى شي حاجه. من بعد غنشوفوا اسيل لابسه عليها لباس زوين ودايزه من حدا السائق ما داتاش فيه. ومن بعد غادي يقول ليها فين ماشيه، واش نوصلك لشي مكان ما غاديش ديها فيه وغادي نمشي. اما سميه مسكينه غتكون مصدومه ما عرفت حتى شي حاجه وكتقول كيفاش غادي نبقاو بلا عمر، كيفاش غادي نعيشوا بلا بيه، حنا راه سانسناه. غتكون كتهضر مع وصال كتقول ليها راه انا عييت بزاف من الخدمه، تعبت بزاف، رجع كيجيني الشغل كتير هاد الايامات، خصوصا ان دائما مشاكل والظروف ليا صعيبه عندكم هنا في الدار. بدات كتقول سميه كيفاش هادشي هذا، خصني غير نعرف كيفاش مريم خبات علينا، شحال وهي مخبيه علينا. داك الوقيته نشوفوا ان مريم جات مشات فتحت ليها الباب ميليس وقالت لها اخيرا جيتي. قالت لها مازال عندك الوجاه جايه هنا بعد ما خبيتي علينا بزاف ديال الحاجات ما كناش عارفينهم، كنتي كتضحكي علينا وانتي ساكته. داك الساعه بقات غير ساكته مريم، وبدات كتشوف فيها سميه كتسناها تقول شي حاجه. أما عائشة وجميل فرحانين مع بعضياتهم وسعداء كيف ما كنشوفوهم في الصورة. من بعد مريم غادي تهدر مع سمية وغتعاود ليها الحقيقة كاملة، غتقول ليها ماما كانت قالت ليا ان عمر ماشي خويا، والوقت اللي ماتت ربتنا هاد المراه هادي. المهم غادي تعاود له الحقيقة، تعاود ليها عفوا الحقيقة كاملة. وغتقول ليها انا ما كنتش عارفه هادشي، ما كنتش عارفه لا ماما ولا بابا، ما كنت فاهمه حتى شي حاجه، عاد مؤخرا فهمت كل شيء. وغتقول ليها بابا اللي كان عارف كل شيء ومخبي كل شيء هو اللي خطط لهادشي. صافي ديك الساعه غادي تعتذر مريم لسميه. غنشوفو تحسين مقلق
ومعصب بزاف، وشويه غادي يدوز من حداه عثمان وغادي يقول ليه علاش انت داير فراسك هكذا، راه عائشة راه تزوجات، وشنو انت غتبقى عايش حياتك هكذا، راه كتجيب ليا الملل، ولا بقيتي هكذا غير كتخمم فيها غادي نطردك من العمل ونجري عليك. قالو بزاف على هاد الشي هذا. ديك الساعة بدا هكذا ماشي فحالو عثمان، فواحد اللحظة غادي يقول لجميل وانت ما شفتيش راسك، ما شفتيش راسك كيفاش كتفكر في مريم وكيفاش عايش. قالو كتشوفني غير انا شنو كندير، انت ما كتشوفش راسك. داك الساعة غادي يتقلق تحسين بزاف من عثمان، وغادي يبان لينا انه غادي يمشي ليه باش يضربو. وداك الساعة غادي نشوفو ان تحسين فقد السيطرة على نفسه، غادي يطيح عثمان في الارض كيف ما كنشوفو في الصورة. من بعد غادي ننتقلوا لعند تامر اللي غيكون جالس هو واسيل في المطعم جالسين مع بعضياتهم، وهو غادي يجبد لها الهضره على جوليا وما غاديش يعجبها الحال. من بعد غنشوفوا نريمان شافت عثمان طايح في الارض ومضروب، مشات عنده كتعنقو كتقول له شكون اللي دار فيك هاد الحاله، ياك انت بخير. ومن بعد اسيل غنشوفوها كتقول خصني نطيح تامر في الشبكه باش يبقى ليا انا، وجالسه كتشرب في القهوه وهي خصها يعني تحاول كيفاش تقربوا لعندها. اما نريمان فغادي تبقى هكذاك معنقه في عثمان، بقى فيها بزاف. غادي يقول لها عثمان انا هدرت مع تحسين وقلت له داكشي اللي كدير مع مريم غير تخربيق، خصك تشوف حياتك كيفاش ديرها، راه ميمكنلكش تعيشها هكذا. ولكن ما اتهاش فيا وما عجبوش الحال عليها، وصلني لهاد الحاله اللي انا فيها، بقى كيضرب فيا توصلت لهاد الحاله، ما كانش خصو يدير هكذا معايا. من بعد غادي تبقى نريمان مسكينه غير كتشوف فيهم متاثره بزاف. وفي هاد المشهد غادي تنتهي الحلقه ديالنا اللي هي مليئة بالأحداث وجد مشوقة. نتمنى أن الفيديو نال الإعجاب ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الأخرى بمسلسل طيور المجروحة قبل عرضها على قناة دوزام إن شاء الله. شكرا لكم على المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.